ويعتقد أن أصل الفراولة هو فرنسا، لكنها تزرع الآن في العديد من البلدان المختلفة، وتعتبر الفراولة مكونا شائعا في الحلويات والمربيات والعصائر، كما أنها مصدر جيد للفيتامينات والمعادن. فما هي فوائد الفراولة؟ أولا، المحافظة على صحة القلب. أظهرت دراسة حديثة أن تناول 3 حبات من الفراولة فقط في اليوم يمكن أن يساعد في الحفاظ على صحة قلبك. ووجدت الدراسات أن الفراولة يمكن أن تقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب بنسبة 32%. ثانيا، تنظيم مستويات السكر في الدم. إن الفراولة المتواضعة ليست مجرد فاكهة لذيذة فحسب، بل لها أيضا بعض الفوائد الصحية المذهلة، وأحد هذه العوامل هو القدرة على تنظيم مستويات السكر في الدم، وهذا يرجع إلى الحقيقة أن الفراولة تحتوي على مؤشر نسبة السكر في الدم منخفض. ثالثا، تحسين صحة العظام. وجدت دراسة جديدة أن المركبات الموجودة في الفراولة قد تساعد في تحسين صحة العظام، ووجدت الدراسة